بجقارة ما جقارة بنار دلالي دلالي. اي. ابي خال جقارة بنار بنا ما يا ما يا دلال ورثها ما معاين دنيتي وين جقارة بنار جقارة بنار ما يا ما مار دلال ورثها. ولك ابنك غير عنده حس. نوعين وعين. دمك. دنيتي وينا ينبوش يماما عاين دنيتي وين شو ما ورثها. يذكر ام العلوم. يا بطيك بوحده. انا معاين. شو ما ذكرت ابني؟ يا ما يا ام العلوم خونا. بعد. اين ما نسيت معاي المحفظة ما جبت. وعاين دنيتي وين. اي. خيب ورثا ورثا ماك الروح ترثيلك. مو لعيب، مو لعيب. هاك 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 الروح ترثيلك ورثا. او ساعة انت تنوح او ساعة هي. شنو ترى؟ والكم شو ما تستحون انتم؟ شنو الحكي هذا؟ يا طايحين الحظ يا ما تستحون، طيح الله حظكم. حسه عالي. غير عنده شخصية. والله العظيم ولا تستحون. فند شخصيته ماليش. إيه. معليش. مال شيخ. اي والله صدق وقلتي جبتيها ترس. شوف انه بس حتى الصدر مال شيوخ. قعدت. ولا هو العقال مو مرتب بس يترتب. يترتب يترتب. لا والله. والله يترتب. شوي شوي. إيه، عاد يا رحم الروح. اي. حتى صوته عالي مال انت ما الدواوين. متبعت على الشمره. اي اي. قول اسهد اسهد. شعوزه فنشن شعوزه ويصير شيء. شو عوز؟ عوزه ديوان عامر بالزلم. هي هاي قلتي. الله والخير. ايه خير. منين يجي الخير؟ ذا المضيف فارغ يلا. العافية بالتداريج شوي شوي تلتم. هي ذا ولد ما جاي من المضيف. ايه. لا مو بس هاي. ها؟ ويراد له قهوتشي. اي والله صحيح. إيه. لازم قهوتي. صدق. صحيح كون الفنجان يرقص وهو اي قهوجي. اي اي. بس كون اربع فناجين ما يا يشبع. ولد صب لي قهوة يا ولد. عمي. صب لي قهوة. عمي ما عاد فحم. شيلي شاو اسد. هو عمي وين يشوفك شوف اسد من يوم انت صرت شيخ لليوم زرازير ما شاء شهرني شهرني بعد شهرني. لا ما شاء ترى تلقيها شيء لبن لبن. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله. اسمع واهم شيء اهم شيء ابوي يثبت شخصيته. إيه. سيارة اخر موديل. هي هاي عافية وليد. انت حكيت الصدق. وشنو لازم السيارة؟ ايه. جكسار. ايه هي هاي. سوادي انا غير قلت لك العصر عده عطوه هسه بيش اروح بالله والبلد مزروف غير ترك علي مو صوتك انا ما اعتمد عليك. توال يلا توال اروح سبح احسن لي. وكون كل شيخ يطيح لابوي، ابوي لازم يطيح. ابوي تستاهل الشيوخ تستاهل. لازم تطيح. لازم. عاد شيء اكيد. عم علي هاي جايتك ابو الفصل كله طايح. الف رحمه على والدي. انت تصرف بكيفك. شبك انت؟ ها؟ شنو هي؟ هات هي. مجال ايه الفصل. اي غير طيح الفصل. شرب يا زرزور. ادخل مجال. بس خلنا شيخ بس خلنا افهمكم. خلاك. بس خلنا بس خلنا مجال بكيفك. بس خلنا افهمكم. مو بس هاي كون تصير معذب للرايح والجاي. اي كله درام. هاي هي. تقرم. هاي هي. ذبايح. صايرين. مفطح. شنو اليوم يابسة؟ شطيها هاي الوادم العدي. جريه على الاقل. يلا هي اهم شيء شوش وينهم بيت الجام؟ شو اقول لك شيخ عرفان يشوف بيته ومضيفه عامر. اي ولا الواف حتى السناره راحت لهم العقال طاح يا ربي. خطار ايش فقر. والاهم من هذا حتى الظل مهيوب لازم اللي يقتل منك تقتل منه. تلعن والدي. وكفو. نعم. حتى الظل مهيوب إيه. شلون تقتل منه؟ اعصابك ابويا سكر صعد. اعصاب ابو جبار تقتل من عنده وعوفه ما يجوز منك ابو جبار. دخل الدور جار عندك قتلته مثل ما قتلت الدوشيش. العاب. والله وكفو. العاب. شا وين دربي عندي؟ كانت صار تعفر الجهالات فرع. العاب يلا العاب لا تصيح. العاب. يلا العاب. سيتين مال صغار. ايه اذا في خير هسه الدور جار خلي يفيدك. نقعه يلا نقعه. الجهار. ايه والله ايش بيدك؟ ابوي اذا صار شيخ يتحمل الكبير والصغير. هي هاي. شيخ احنا اليوم محاولين عندك ونعارك على راسي. بخدمتك شيخ، خادم انا، خادم. تمون بخدمتك. هاي اصطفر. ايه ماكو شيء، هذا الشيخ لازم يتحمل. إيه، يتحمل. ايه بخدمتك. عمل الكبير والصغير. إيه، هاي، إيه. والاهم من هذا كله شنو لازم؟ شنو؟ لازم لسانك لبق، حافظ لك كم حديث نبوي، تعرف تسولف بالديوان حتى ما حد يردك ويفشلك. لعبتها. كم غصة؟ لعبتي. خالد ترى تاخذ بلسانك، خالد ترى احنا مو ما نعرف الحكي ترى نعرف كل شيء نسوي، انتم محتدين على الزلمة والله منصب سابع جار، لا شريعة ترضى بيه ولا الاسلام، خوش حكي ترى الحكي ما يصير. ها شلوني؟ مضبوط. لا صدق يعني كل ما صيح احسن يروح بزود. لا لعبتي. صدر ديوان راح اخليك. لا بروح ابوك. لو كنت بح. هذا الحكي الزين. اي سكتهم. اي هذا الحكي الزين، بس قلت شغله بعد. هسه خلينا نطلع قبل. اي الله وياك، توكل. توكل، يلا في امان الله. يلا. الله وياك شيخ. ما يذبح علي. طمسة العشيرة. يا ويل. ولازم تنفعل بالفصل وتصير عصبي حتى ما ياكلون حقك. انا ابوك. والله وكفو منك. علي حسك. ايه مالك. شلون تعلي حسك؟ اقلب الطابق طبق، لا عبال كمان هي. ايه ابو سوادي يا معلمك على الصياح. مرتي. قب مرتك قب. هي تصيح. ايش فيك تصيح؟ هي اصلا انت متعارك يعني. قلنا لك احنا بيناتنا نحل تجاوب الوادم وشلون علي. انا هو جديد، هو طبل بس خليني الديوان. افهمك. تمنين وين؟ يعني ما تحترموني. الشيخ. انا على ابوك لا ابو مرتك. اسم حاجة اسم. بس عقال طن عقال. مرته هو. خوش عباية. والله خوش عقال. ابوي اذا صار شيخ المفروض حكايته مسموعة بالديوان. انا عندي اقتراح، ليش ما تخلوني اقترح عليكم؟ شيب ترى علينا هو يا قل اقترح. خوال بينات هذول 60 دونم. اي اخوي 30 ياكو 30. اخوي 40 لك انت اخوي. زين انا من رايي هاي شنو هي؟ خليني اقول لك شيء. أقول لك أنا بس نظل عليه هذا حتى 60 ما يحصل مني. شنو اخوي؟ احترموني بالكذب. ما هو. إيه، انا عارفين هالسالفه. بطنش عليك خط. الباب. الباب ابويا كان شوفه. قوم شوف ابويا. اي ابوي انا عرفت ترد علي. ادري فيها ترد علي. اي. غني. كمل. اي والله من ساعة مال واسمها. واسمها؟ ايه. بعد امك. انا ماما. يا يابا. ابويا واسمها ام العلوم. ما عاش. انا واسمها ما حلي طول صاحبتي. صاحب. لا كذب. يا طول يا طول يا طول صاحبتي واسمها صدرها مطرز بليلو. لا الباب انت ايش فيك؟ نايمين بالغرفة الاخيرة. هلا خالي. عرفان شلونك؟ عرفان شنو لك عرفان؟ لك شيء عرفان انا شيء. يا ضراط. ضراط. فلوس الامبيري ودانا عليه ابوي 3 اشهر عليه. يلا بعدين هسه عاد على الودي. يا بدي. مال يا بدي خالي فصل ودي مال عشيره. عشيره يا بطيخ عمي ابوي متانيني على الفلوس اي الامبيري. خدمتك هسه اجيب عندنا الشيوخ. تسديد غاز، عندنا طرقاعه. إي هسه. يبتلي لي داين كام. خال هسه الم الشيوخ اجيبهم على ابوك. تعال عم عندنا شنو قاعدة؟ انا شيء هسه عاد ما بعدين اجيب لكم اياها بعدين. من لك هسه بالخمسة. اي بال4:15 اريدهن. مو تقطع الواير علينا. اقطعه. لا. بال5:15. بروح انا شيخ زحمة تجيني ما ادري مش شو وقت يصير الشيء؟ هسه بعدين اقول لك بعدين. لا والله بعدين يلا. ما اتصرف تورطني النسوان ورطني انا ما شيخ انا. ابو البيري يطلب لي 3 اشهر. خيب ام صخام احسن شيخ انا بطل هاي سالفة الشيخ.